مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا. اليوم سنتحدث عن تصريح مثير للجدل من مدرب النجم الساحلي محمد المكشر بعد اعتذاره عن خوض مباراة ودية أمام الأهلي المصري. هل كان هذا قراراً حكيماً أم أنه يعكس خوفاً من قوة الفريق المصري؟ تابعونا حتى نهاية الفيديو لتعرفوا التفاصيل. في خطوة فاجأت الكثيرين، أعلن محمد المكشر مدرب النجم الساحلي عن اعتذاره عن خوض المباراة الودية التي كانت مقررة ضد الأهلي المصري. ورغم أن المباراة كانت فرصة جيدة للفريقين للتحضير للموسم المقبل، إلا أن المكشر أشار إلى أن قراره جاء بعد دراسة دقيقة. وفي تصريح صادم قال المكشر: الأهلي هو الفريق الذي لا يمكن لأحد أن يستهين به. في الوقت الحالي لا أعتقد أن النجم الساحلي مستعد لخوض مثل هذه المواجهة. الفريق الأحمر ليس فقط من أقوى الأندية في أفريقيا، بل هو واحد من أكبر وأخطر الفرق في العالم. اللعب ضدهم في هذه المرحلة قد يكون انتحاراً رياضياً. وأضاف المكشر في تصريح آخر: لا يوجد شيء اسمه مباراة ودية ضد الأهلي. عندما تلعب ضدهم يجب أن تكون لديك القدرة على منافستهم بكل قوتك، ونحن لا نملك هذه القوة حالياً. من الأفضل أن نركز على تحسين فريقنا قبل التفكير في مثل هذه المواجهات. الجميع يتساءل: هل كان المكشر يخشى قوة الأهلي؟ هل قرار عدم مواجهة الأهلي كان نابعاً من الخوف؟ البعض يرى أن هذا القرار يضع تساؤلات حول الثقة في قدرة النجم الساحلي على مواجهة الأندية الكبرى، بينما آخرون يعتبرون أن المكشر كان حريصاً على سلامة لاعبيه وعدم المجازفة في مواجهة فريق قوي في توقيت غير مناسب. بالطبع هذا القرار سيكون له تأثير على استعدادات النجم الساحلي، فقد كانت المباراة ضد الأهلي يمكن أن تمنح الفريق فكرة أفضل عن مستواه مقارنة بالأندية الكبرى، ولكن قد يكون المكشر يفضل إعداد فريقه بعيداً عن ضغط المنافسة مع أحد أقوى الأندية في القارة. الكثير من المحللين الرياضيين عبروا عن آرائهم حول القرار. البعض يعتقد أن المكشر أظهر شجاعة في اختيار عدم التسرع في مواجهة الأهلي في هذا التوقيت، بينما يرى البعض الآخر أن هذا القرار قد يؤثر سلباً على معنويات الفريق في المستقبل، خصوصاً إذا كان الفريق يعاني من ضعف في الثقة بالنفس. إذن، هل تعتقد أن محمد المكشر كان محقاً في قراره؟ وهل كان هذا الخوف من الأهلي مبرراً أم أنه مبالغ فيه؟ شاركونا آراءكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. نراكم في الفيديو القادم.